بسم الله الرحمن الرحيم. حنا في عملية contrôle عند الابطال تنظيم بانا احكور، سباق الداخلة اللي تمكنوا ال déclaration بهاد النتوه هذه، تبارك الله، فواحد التوقيت جد ممتاز كيخول لهم المرتبة الاولى داخل الجمعية وداخل التنسيقيه وداخل الفيدرالية كذلك. هنيئا لهاد الابطال بهذا الانجاز هذا، تبارك الله، بهاد الحمامة اللي ال cachet ديال سباق الداخلة راه لعبه طابو جدور زائد 40، تبارك الله، راه شنبوره الحمامه. عطينا ال série سي عبد الجليل. بالنسبة لل série 03 56 43 2024، حميمه تبارك الله. شي كلمة اخي محمد؟ سيدي، تنشكروا الجمعية اولا وتنشكروا الفيدرالية والتنسيقيه على هذا السباق وجميع اللي تيساهم في تطوير هذه الهواية في هذه الجهه. شكرا. شي كلمة سي مصطفى؟ كنشكروا الاخوان اللي زارونا في هذه الزياره، عبد الجليل الجريد، احمد حسني، والاخوان ديال الفيدراليه، الناس ديال المكتب ديال الجمعية بهذا الانجاز هذا، وجميع الاخوان الاصدقاء ديالنا في السلالة اخويا مصطفى في هذه الحميمة هذه؟ بالنسبة لهاد السلاله، هذه امها لعبه عندي عامين داخله، عندها première داخله و deuxième داخله مع جمعية ولاد برحيل. تبارك الله. وفي العام الاول ديالها كنت لعبت بجوج حمامات، الحمامة الاولى اللي دات لها première في النير ودات لها première في الداخلة في نفس la ligne ديالها نيت ديالي من نفس la ligne. من جهه الاب، من جهة الاب ديالها ديال التنظيم ديالي ديال محمد. تبارك الله. من جهة الاب تنشكر السي رشيد الباز، كنت قديت عنده واحد الذكر محروق ديال المسافه، qualité واعر ديال المسافه، هو اللي زدينا مع الداخلويه ديال مصطفى وهذا. تبارك الله، مبروك عليكم هذا الانجاز. ومبروك عليكم مصطفى، مبروك عليكم. هاد la ligne هادي عندي فيها اربعة الراسات تاع الداخله، بكرعات، بوجدورات، السمارات، هذه الانجازات. مبروك على الأبطال ديالنا. الاخوان. ومبروك عليكم. شكرا. شكرا. الاخوان ديالنا. مبروك عليكم اخويا، مبروك عليكم. عليكم.